السلام عليكم الخوت، انا دابا غادي نصايب واحد الطاجين بلدي انا والاميره ديالنا اللي هي اميرتي. ونبداو بسم الله على بركة الله. عندنا الحيمات، عندنا بطاطا، خيزو، البصله، الربيع. دابا غنبداو بالبصله، غادي نقطعو البصله، غنقيوها، غنقيو الخضرة، غادي نحطوها مطيشه، خيزو، بطاطا وراس ديال الفلفله حارة. وتابعوا معنا الطاجين هذا اللي بلدي وعلى الفاخر. هادي دابا كنقردو في خيزو، اميره كتقرد معايا في خيزو. يا على بركة الله، بسم الله، توكلنا على الله، استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله. وتحياتي الرجال اللي كيطيبوا ويصبنوا ويغسلوا، ماشي من ناحية الأنوثة وإنما كتسمى رجولة. تقدر واحد النهار ما كاينش الدار، المدام عيانة، كاين بزاف ديال الحوايج تيوقعو، خص بنادم يكون مرجل شوية. دوك اللي ما صبن كساتو، طيب غداتو، سلخ مراتو، موتو حسن من حياتو. ايوا دابا غنديرو خضيرة صوبناها غسلناها. دابا غادي نبداو نرميو، نديرو شوية العطرية، الزيت. غادي نقرد خيزو انا والأميرة ديالي، طويجين هو هذا مراكشي، طويجين مراكشي. ايوا حنا خوتا، هي الأميرة معاوناني انايا، خدامة معايا الأميرة ديالي. تبارك الله تبارك الله، ميضية عاوناتني في التنقية. اللي ضربت لي هاد خيزو هذا ماشي مدور، ضربات مستطيل ولا ما عرفت كيدير، مربع ولا ما عرفت. حنا دابا غادي نبداو نرميو وغادي نبداو نصبو في الطاجين ديالنا. انا زربت، غتشوف واحد اللقطة هنايا، غادي ندير البصلة هي الأولى في الطاجين، وأميرة غتقول لي لا راه خصك دير خيزو صاحبي، غير الصوت ما كاينش، تموتوا بالضحك. خصك دير خيزو صاحبي هو الأول. بيض يا أميرة بحال ماما. البصلة دابا غادي نشل، أنا درت البصلة هي الأولى في الطاجين. شتي دابا غادي نرمي البصلة، عاد غادي ترجع أميرة غادي تقول لي اش درتي يا صاحبي، لا حيد البصلة وغنديرو خيزو هو الأول. تابعوا معايا. الحيمات هما ديال العيد الكبير، ديال العنقرة، هذا طاجين معنقر، طاجين عنيقرة، هذا هو طاجين عنيقرة، طاجين معنقر. الربيع نهز عليه ربيع وتومة والحامض، يكونوا في ماشي في طاجين، في أي ماكلة. أمينة حنا غاديين في الطويجين يا أمينة، قريب غادي نرشيو توصل الربيع هذا وغادي نعطي الأميرة تكمل. نحطو عليه بطاطا. الربيع تومة حامض. أجي نشوفو واش التومة. مزيان. أكلو ولا صافي. كيف؟ عطية يا أميرة. ضروري. تصفيرة، حميرة. والفلفل وصافي والملح رقيق. دابا من بعد ما قررت الربيع وصوت الطاجين انا كنوجد الفاخر، غادي نشعل الفاخر هنايا دغيا شعل الفاخر بديك الفتيله ديال الكربون. ايوا حنا دابا فخرات، عاد ندوزو نرميو الطاجين ديالنا. هو الطويجين ديالنا دابا كيشعل، غادي نخرجو برا حدا الباب باش يضرب فيه البرد ديال الدروج غيشعل مزيان. دابا بقات اللمسات الاخيره، دابا غنديرو الربيع وغنديرو الخضره من الفوق، بطاطا وخيزو، واخا كثرنا الخضره غنقصنا منها. ايوا حنا دابا غادي مع الطويجين ديالنا دقه دقه. ايوا حنا غادي نكمل الطاجين ديالنا، دابا غنديرو بطاطا وخيزو، خيزو بطاطا. دابا الاميره معاوناني مكاليه معايا، يلا فيق. ما هو وقت جات قعدنا كنصايب في الطاجين ولا مفطرة جات تعاوني في الطاجين، عزيز عليها الاميره الطيب. هي خلطت ليا العطريه هنايا علاش نقدرو الماء ونقدرو الزيت ويجي طاجين منو من راسو. العطريه فيها التومه محكوكه وفيها الزعفران، فيها البزار، شوية الكمون والزفاف الحميرة. دابا اللمسات الأخيرة، دابا غنديرو العطرية من الفوق، درنا شوية الزيت، غنديرو دابا العطرية مخلطة مع شوية الماء، وغادي نسدوه وغادي نديوه نرميوه حتى يطيب، ونكملو مع الطويجين ديالنا. واللي كتوحم تسمح لينا، واللي جا مرحبا به. هو الطاجين دابا كمل، نسدو الغلاقة جانا عامر بزاف، غادي نقادو شوية بيديا وغادي غنسدو. ودابا بدينا نقادو فيه شوية. هو الطويجين ناضي الشي، العملية تمت بنجاح. طويجين مراكشي ديال الطبيعة، هذا خصو يطيب في الطبيعة على العواد، هذا وتا الفاخر راه عود، مي في الطبيعة كيبقى طاجين آخر عاوتاني. شي براد ديال اتاي تا هو ساهل، غادي نديرو في الجمر، في المجمر اللي باقي. انا دابا اللمسات الاخيره، دابا غادي ندي الطويجين للمجمر. انا دابا جبتو للمجمر، ديت الفاخر داكشي انا حطيتو على بركة الله وبسم الله.